بتبدأ حياتك العملية ولسه ما عندكش خبرة، وعشان تبدأ تشتغل فالناس بتطلب خبرة وانت مش عارف تشتغل ازاي من غير ما يبقى عندك خبرة. انا كنت في مكانك ده بالظبط من 20 سنة. لو انت شايف انك عشان تشتغل لازم خبرة، فكر تاني وانا هثبتها لك الفيديو ده. في اول تجربة في حياتي لما جيت ادور على شغل من غير ما يبقى عندي خبرة خالص، كنت داخل خايف، مش عشان بس ما عنديش ثقة في نفسي، لان انا اصلا مش فاهم نفسي. يعني انا مش عارف انا كويس في ايه وحلو في ايه، لان انا ما جربتش. فكنت متوتر، مش عارف ابدا منين، مش عارف اسال مين، مش عارف اطلب شغل ازاي. كل الناس اللي حواليا بتتكلم عن واسطه ولازم خبره وسيره ذاتيه، وحسيت ان الليله بتكبر قوي وانا مش عارف اعمل ايه وتايه كده. بس بيني وبينك انا اللي فرق معايا قوي ان انا عودت نفسي على جمله واحده بس: طب ما تجرب يا اخي، انت خسران حاجه؟ والله بكلمك بجد، ده فعلا اللي فرق معايا. طب ما تجرب يا عمر، انت خسران ايه؟ لدرجه ان انا لما كنت باجي اعرض على ناس ان انا اشتغل عندهم، كان يجي يقول لي بتعرف تعمل كذا، اقول له اه بعرف، مع ان انا ما اعرفش ايه دي اصلا ولا بتتعمل ازاي. بس كان عندي حاجه حلوه بقى: searching skills، او بمعنى صح research skills. خليني اقول لك ان في نوعين من الشركات او الاماكن اللي ممكن تقبلك حتى لو ما عندكش خبره. الاماكن الجديده او الشركات الجديده اللي لسه بتبدا، عايزين يوفروا في الفلوس، لانهم لو طلبوا ناس عندهم خبره هياخدوا فلوس اكتر، وده طبعا بيعتمد على راس المال اللي هيبداوا بيه. ولكن دي الفكره العامه بشكل عام. النوع الثاني من الناس اللي بيعمل لك انترفيو، بيشوف فيك بوتنشال، اللي هي بذره هتطرح قدام حاجه حلوه قوي، وبيقتنع بيك انت كشخص. وده حصل معايا تقريبا في كل الشغلانات اللي انا اشتغلتها.